أدواري، مظهري، كان في لحظات مميزة عشتها، بس لو أقدر أرجع بالزمن أكيد كنت هغير حاجات كتير، لأن مش كل اللحظات دي كانت مميزة لشعري. بس مع بانتين اتعلمت إن الشعر الحلو بيبدأ بالشعر القوي. بانتين بيدي شعري القوة اللي بيحتاجها، والنعومة اللي أنا بحبها. دلوقتي كل لحظاتي مميزة مع بانتين، ودي حاجة عمري ما هغيرها.